صباح الخير او مساء الخير اينما كنتوا. النهارده عندنا مفاجاه، احنا جوه مبنى الاذاعه المصريه. مبنى الاذاعه والتلفزيون من اقدم الاماكن في مصر، مبني في الخمسينات. شايفين الاذاعه والراديو، الحاجات الراديو دي قديمه ازاي، حاجات يعني اثريه وحاجات جميله اتبنت زمان في بدايه هذا المبنى. المبنى على فكره مبني على الشكل الدائري، واحنا جوه استوديو. وجوه الاستوديو عندي مفاجاه كبيره بقى، عندنا استاذنا اعلامي كبير للشباب وللرياضه وللعلم والثقافه. فانا قلت فرصه ان انا اصور معاه واعمل معاكم الحلقه. لو الحلقه دي تهمكم عايزين تاخدوا فكره عن جمال الاذاعه وعن تاثير الاذاعه المصريه في نفسيه الانسان، وعشان ما نخرجش عن خط القناه اللي هو القناه الطبيه للراحه النفسيه، هنشوف تأثير الإذاعة المصرية ده في تاريخها مع إعلامي كبير جدا على نفسية الإنسان من جواه، وإزاي الإذاعة المصرية دي وأنت سايق وأنت ماشي وأنت نايم تسمعها تحس براحة نفسية، تعرف تنام، تحس بانتعاشة. لو الموضوع ده يهمك تعالوا كده نشوف مع بعض. من قدام مبنى ماسبيرو، مبنى التلفزيون، قابلنا الأول طبعا أستاذ محمد إسماعيل، ورحب بالمدام، عمل لها تصريح الدخول. عشان تدخل مبنى التلفزيون لازم تصريح دخول، لو اجنبيه بياخد وقت وامن دوله، وطبعا ده صح. بعد كده بقى دخلنا الاستوديوهات وخدنا فكره على الاستوديوهات. وده اشهر استوديو اللي انتم شايفينه في الصوره، اللي هو استوديو الشباب والرياضه، استوديو 16 اللي انتم بتسمعوه في الراديو، واللي بتبقى فيه ماتشات الكوره وبيبقى فيه تفاصيل. بعد كده دخلنا استوديو 17 واستوديو 18 اللي احنا سجلنا فيهم اكتر من حلقه مع الاستاذ محمد اسماعيل. اديكم شايفين المدام قاعده بتتكلم في الميكروفون، استاذ محمد بيسالها وبيسالني، وسجلنا لكم بقى الحلقات دي صوت وصوره علشان هنعرضها في اكتر من حلقه على القناه، مما لا يتعارض مع خط القناه الطبي، لان احنا يعني كل مثلا اسبوعين ثلاثه هنوريكم حلقه منهم علشان القناه ما تخرجش عن اللاين الطبي اللي هي ماشيه فيه. وطبعا تاثير الاذاعه في الناحيه النفسيه. بعد كده بقى زرنا متحف الاذاعه وشوفنا بقى، شوفوا بقى كده الكاميرات القديمه وطريقه التصوير القديمه، وزي ما انتم شايفين كان المدام مثلا واقفه قدام كاميرا. طبعا كمان شفنا استوديوهات الراديو القديمه وازاي كانوا بيسجلوا سواء على الهواء او في الصوت. كمان ده زي ما انتم شايفين كده الاسطوانات القديمه الجميله. بعد كده بقى بعد ما خلصت التصوير خدنا استاذ محمد بقى وطلع بينا فوق خالص في مطعم مبنى الاذاعه والتلفزيون. والمنظر زي ما انتم شايفين خطير جدا جدا، ومن فوق بقى بيبان برج الجزيره. شايفين المقطع ده مثلا احنا مصورينه فيديو، والمنظر الجميل ده. دي كانت فكره سريعه عن مبنى الاذاعه والتلفزيون. مبنى 24 دور ومحتاج حلقات وحلقات، ولكن ده مش موضوع القناه. تعالوا كمان نشوف مقدمه للكلام اللي انا سالت فيه الاستاذ محمد اسماعيل في اللي هناخده في الحلقه دي، وهنكمله في الحلقه الجايه، والحوار الممتع اللي دار بيني وبين الاستاذ محمد اسماعيل. نشوف مع بعض. ورجعنا لكم تاني، معاكم دكتور ماجد من قناه طب وتنميه بشريه، بكالوريوس طب عين شمس 91، ماجستير من المانيا سنه 97 و99. ادخل في الموضوع على طول. معانا ضيف عزيز جدا وهو الاستاذ محمد اسماعيل، واحنا اللي ضيوف عنده الحقيقه في مبنى الاذاعه. استاذ محمد اسماعيل، اولا انا بشكرك ان انت استضفتني في القناه الخاصه بيك، على الرغم من حضرتك بتقول انت ضيفنا، لا انا اللي ضيفك النهارده. العفو يا فندم، انا اللي ضيف عندك في المبنى العظيم ده. وعايز يعني اشكر حضرتك جدا للحلقه اللي عملتها انا والمدام، ودي برضو هنعمل لها مونتاج وهنحط جزء منها برضو على القناه بتاعتنا، لان هي برضو فيها حته الجواز من المانيه ومش الجواز من المانيه، وده موضوع حساس بيهتم بيه الشباب جدا في بتاع، واهل الشباب واسر الشباب لازم يفهموا. عايز ارجع لحضرتك بقى، وحضرتك بقى لك كام سنه هنا مذيع في المبنى؟ انا دلوقتي قول من سنه مثلا انت رجعتني قوي انا معاك يعني قول 28 سنه. ياه، وعمر حد سجل معاك كده في؟ لا يمكن اول مره. اول مره على اليوتيوب يعني. تمام. نورت اليوتيوب، ده شرف ليا كبير يعني. نورت القناه بتاعتنا وكده. وعايز اسال حضرتك برضو، حضرتك كاعلامي بتحب الاذاعه؟ والله الاذاعه اديتها كتير، لكن مؤثرت معاها كتير يعني. على قد ما راجل صريح ومتواضع، لان فعلا الاذاعه دي كنز. لسه كنت بقول لاحد الزملاء الاذاعه دي كنز ربنا حبانا بيه، يعني لازم نستغله الصح.
حضرتك استاذ محمد على فكره يا جماعه، يعني انا شخصيا اعرفه معرفه شخصيه، ان فتره طويله كنت بقدم الكتاب بتاعي معاه وكده. الحقيقه الراجل اعلامي دقيق جدا، واعلامي متواضع جدا، واعلامي بتحسه انه اخوك او صديقك، مش مجرد واحد اعلامي بيعمل معاك حوار كده وكلمتين والسلام عليكم. لا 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 لا، تحول علاقه شخصيه، زي ما شفته عمل حوار مع زوجتي، بيكلمني من شرم الشيخ بياخد رايي في حاجات وانا ما استاهلش حتى ان هو يتصل بيا. ازاي؟ لا ومحبته. لا، ازاي بقى؟ انت يعني شخصية عظيمة. الله يخليك يا فندم. ويمكن سعدت بلقاء قوي مدام كاترين. طبعا انا مدام كاترين سبب مدام كده. كاترين زوجة حضرتك. يمكن كنت بشوفها على الصور بس. الصور انما هي طلع كمان روحها روحها مدية يعني شيء جميل كمان. انت كمان ممكن ترحبي، وكان ويلكم مستر محمد. Ja, welcome Mr. Mohammed في القناة دكتور نيجاتيف وتنمية بشرية. اهلا بيك. اهلا ميرسي بيك. قوي. بشكرك جدا. انا اول مرة اقرب من حد الماني كده. لا ده يعني مدام كاترين اعتبرها زي اختك ومرات اخوك. هذا المبنى، مبنى الاذاعه، وتاثيره من ايام السيده ام كلثوم في شخصيه الانسان المصري. لا، هي طبعا الاذاعه بتخطف اذن المستمع، وبيبان دوت او بيبان هذا الاثر وانت راكب السياره وفاتح الراديو. بتلاقي اللي جنبك بيرمي ودانه وبيسمع، ويبتدي يسأل لو في حاجة رياضية، في حاجة يبتدي يسألك انت، يعني بيرمي ودانه كده، فانت بتحس بالسؤال ان هو عايز يعرف انت على انهي قناة. ونقول لو اتكلمنا على تأثير اللي هي الفنانين زمان، كان ليهم تأثير على بدون أدنى شك، وخصوصا في المواقف الصعبة اللي مرت بها مصر، زي حرب أكتوبر، زي ثورة 52، ثورة 30 يونيو اللي عادت مصر تاني لرونقها، وازاي ان مصر ما تبقاش زي اي دولة سهل ان هو انها تتفتت. لا، كانت الاذاعه كان لها دور، وخصوصا بان من اهتمام الجهات الامنيه انها ادارت هذا المبنى في وقت عصيب. كان كل القاده او كل القيادات مش قادره تتخيل او تستوعب الموقف، لكن تم من خلال الاذاعه والتلفزيون المصري ان يستوعبوا الموقف ازاي، وازاي تم توجيه الرساله للشعب المصري من خلال الاذاعه والتلفزيون للخط السليم، ان مصر رايحه فيه، وازاي كنا مصر دي كانت هتضيع. الحمد لله الحمد لله، ونشكر طبعا الاذاعه على اللي عملته معانا. نشكركم جدا. ودي كانت الحلقه باختصار بتاعت قناه طب وتنميه بشريه مع استاذ محمد اسماعيل من قلب استوديو الشباب والرياضه، ودور الاذاعه في راحه الانسان النفسيه. شكرا. مستني اسئلتكم ولايكاتكم. كان معكم ماجد المنقبادي، طب وتنميه بشريه.